شو رايكم؟ اول مرة بدوقها، رح دوقها حتى ندوق. وصلنا على المشتل، وصلنا. في شجرة حامض بتجنن، اسم الله. يلا هلا بصورها. ليكو الفريز. خي ما احلى الربيع دخيلكن. مين بحب الربيع مثلي؟ ليكن نعنع، ليكن حبق، بلشوا الحبقات. خي ما احلى الربيع، شي هيك بيفتح النفس للحياة. ليكو هون كمان كرمال عيد الأمهات. حلو هال emballage، يعني هيك هالورقة عاطية جو. غاردينيا، daisy، ليكو الورد، ليكو الكمكوات. الله على الكمكوات، هي بتتاكل بقشرة ها؟ قولكم باكل وحدة؟ شو رأيكم؟ أول مرة بدوقها، رح دوقها عادي. هي بلا غسيل بتتاكل. عم بمزح، بس هون ما في مي حتى غسلها. هات ندوق. ما حبيت، ما حبيت، مثل الحامض. ليكو حاطين لعيد الأمهات. يا أمي خليكي يا أمي. أنا لحقتهم عزيز، حس حالي رح أركض وراهم. بحبها كتير هالغنية، ست الحبايب يا حبيبة. طيب أنا في شي هون لفت لي نظري قبل ما كفي لقدام. شوفوا، ترى عجبكن؟ يا ما شاء الله الحامض، اسم الله اسم الله ويغزي العين، شو حلوين. ممنوع اللمس، مرشوش سم، هيك مكتوب على القرمة الصفرا. شو حلو، تخيلوها عندكم بجنينة هيدي الشجرة. wow. ليكو هون بأشياء بتشبه الفخار بس منا فخار، هيدي بلاستيك. عم بتفرج. ليكو ال arrangement، شوفوا ال arrangement كيف عاملينهم. خدوا افكار. ليكو هون شو حاطين. يعني ريحة، طعمة الكمكوات هيك مرمرت بتمي. ليكو شجرة هالزيتون حاطين لها شبك حتى ما تنزل اوراقها لهون، اوراقها بيحملهم الشبك. شوفوا هول اوراق. شوفوا هول ال arrangement ات كمان شو حلوين. قلنشو. هيدا ال orchidée. ما أجمل ال emballage عن جد. ما في أحلى من الورد وال plantes ينهدى عيد الأمهات. بس هدوء أمهاتكم شي ما يعذبهم، okay؟ شي ما يموت معهم دغري ويزعلوا. ليكوا الصبير تحت. يعني اسألوا قبل ما تشتروا، اسألوا عن plante تكون تحمل ضيان، مش خسعة ودغري تموت مع الماما، لأنه ما بدنا نقهرن يعني. فانتبهوا على أي plante بيوقع اختياركم. والصغيرة 3 دولار ونص. ليكو الزعتر الزوبة. هلا هون صرنا شجر. مين في هون؟ ال aloe vera barbadensis. هاي ال aloe vera الكبيرة رح أعمل لها فيديو لحالها بوقت تاني إن شاء الله، لأن بتستاهل يكون عندها فيديو لوحدها. هول الشجر اللي شفناهم، الزيتون اللي ورا، طلع عمرهم فوق 1000 سنة. ليكو هيدي السلة شو حلوة تكون بجنينة. إذا عندكم شي سلة هيك مش عارفين شو تعملوا فيها، هيدي فكرة. حاطين ال pot جواتها، مش التراب، ال pot هيك. يا حلو بويات. ليكو المنتور، هيدا منتور في منه أبيض. هول الجيرانيوم محبوبة الجماهير. هيدي الزهرة اسمها osteospermum. هيدي الصفرة ال orange osteospermum. طيب نحنا رح نمشي، أنا ما اشتريت شي من هون. هول اشياء منزوعة بلا ما فرجيكن عليها. حتى نرجع على البيت وننزلكن الفيديو تتنبسطوا. ليكو الأرز. هاي الأرز اللبنانية. طيب أصدقائي، أنا مع هيدا المشهد الحلو رح انهي هيدا الفيديو. إن شاء الله تكونوا حبيتوه. شوفكم إن شاء الله بفيديو جديد، وإن شاء الله أكون أعطيتكم أفكار هيك شوي شو بدكم تنقوا ل cadeau لعيد الأمهات. رح نزله اليوم حتى انتم تكونوا هيك بالجو. هون المشتل على الصالومة للي بلبنان، وللي برات لبنان انزلوا على المشتل اللي حدكن واشتروا شي هيك plante حلوة للماما. إذا كنتم مغتربين وصوا حدا بلبنان يجيب لها، وإذا كنتوا أمهاتكم معكم انزلوا على المشتل ونقوا لها أحلى plante. ومثل ما وصيتكم ما تكون صعبة عليها، يعني ما تكون صعبة الفهم ال plante. okay حبيباتي، انتبهوا على حالكم، بشوفكم أنا برجع بفيديو جديد. يلا bye bye.